مشاركين. يلا تعال ساعدها حمودي. يلا عيني، منو حظه زين يجي يجرب. طلع المفتاح واربح ساعة هواوي. تحديات السيدية، شكرا كابتن. يوميا عندنا تحديات، مسابقات، ايفونات، ساعات هواوي، هو شغلات وحبشكلات. قريب بس ما صارت. ها، عاشت ايدك، بس هو على قده. بالله خلينا نقيس. ليش هيك كابتن؟ شنو سبب هاي؟ اي يمكن هو، يمكن هو، يمكن لا. يلا تعال جيبها لهاي البنوته الصغيره، خلي تحاول ورا الاستاذ. هاي هاي، صفقة صفقة له. والله جابها، ربحت ويانا ساعة هواوي GT 5 Pro. تعال خل نسولف وياك. شوكت جيت للسيديه؟ شلون فكيت القفل؟ هلا لا من حياك الله، كل الهلا بك. يعني. شنو رايك بالاجواء؟ والله عاشت ايدك. شنو رايك بال center؟ بال store؟ تخبل انت تخبل. بالعافية عليك الساعه، نورتنا. اكيد تحديات عندنا راح تكون يومية مختلفه، ولا تفوتون هاي التحديات. الامور صارت بالسيديه. تحياتنا لكم.